مرحبا، رجعنا لكم من جديد، وهذه حلقة جديدة وغاوية من برنامج نصيحة مالية من بنك عمان العربي. طيب، أولا لازم أنبهكم إن هذه الحلقة موجهة أكثر للرجال، وهذا طبيعي جدا، لأن في نهاية المطاف هم اللي بيدفعوا المهر والخطوبة، وطبعا في هدايا للعروس والحنة، الملكة والعرس، ويا عيني على العرس، وأخيرا وليس آخرا شهر العسل. تختلف هذه الأشياء باختلاف كل حفل زفاف، علشان كذا ممكن وضعك يكون مختلف عن بقية. من قال من هين أنت اللي دافع؟ نسيت أني أنا دافعة لمصاريف حفلة الحنة وأبوي ساهم في مصاريف الملكة؟ صحيح، من كذا قلت إن كل حفلة زفاف تختلف. وبالمناسبة شكرا على مساهمتك القيمة. العفو، حاضرين. لكن تتفقي معي لما أقول إن حفلات الزفاف تكلف واجد؟ بصراحة أيوة، مثل ما تعرف حفلة زفافنا كانت حلوة وفخمة. زمان أول كانوا يقتنعوا بحفلات بسيطة، وكانوا يوفروا ويقدروا يشتروا سيارة وبيت، حتى يفتحوا مشروعهم الخاص بعد العرس. وهذا اللي أريد أتكلم عنه اليوم. حفلات الزفاف ما لازم تكون مكلفة وغالية عشان تكون مميزة. أتفق معاك نوعاً ما، لكن حفلة الزفاف شيء مميز جداً، ما علشاننا بس، علشان أمهاتنا بشكل خاص وآبائنا. أيوة طبعاً، وكل العائلة، الخالات وأولاد وبنات العم، الأخوة والأخوات والجيران، وطبعاً المربيات وعاملات المنازل وغيرها. بغض النظر عن حفل الزفاف، انت لازم تبدأ التوفير من اليوم. فكر فيها وبكل بساطة، كل ريال توفره من اليوم لين وقت الزفاف ما يحتاج تتسلفه. وهذه نصيحة حلوة أنا أتفق معك فيها. التوفير البسيط ترى ممكن يخلي حفل الزفاف أكثر متعة، لأنك ببساطة تبدأ حياتك بدون ديون. صحيح، تخيل إنك تبدأ تدفع أقساط الكمين سنة قدام لفرحة دامت ساعتين، بدل ما تدفع أقساط على شيء يستاهل ويدوم. ما أعرف، مثلاً سيارة جديدة، شقة، أو حتى تجارة تستفيد منها. فعلاً، لحظة ومرت. فزين تتوقف عن طلب الاسبانيش لاتيه والفشخرة اللي ما لها داعي، وابدأ اغسل سيارتك من اليوم بنفسك، يعني ممارسات لحياة زوجية سعيدة. الإجابة هي أيوة ولا. بعض البنوك تقدم قرض زواج، لكنها في الواقع قروض شخصية، يعني بالعربي تغيير مسميات. إذا بغيت قرض زواج بتكون المعاملة كأنها قرض شخصي، وهذا شيء طبيعي. يعني إذا أنت أخذت قرض للزواج بنكون كأن إحنا الاثنين أخذنا القرض مع بعض. بالضبط، مثل أي قرض عادي. في أشياء لازم تأخذها بعين الاعتبار، وأنا راح أذكرها بعدين. في الواقع البنوك هي الخيار المتعارف عليه، لكن تقدر بعد تقترض من أقاربك أو أصحابك. بالضبط، أنا أعرف كثيرين سووا كذا. مثل أي حاجة لها سلبيات وإيجابيات. أصدقائك وأهلك ما راح يفرضوا عليك فايدة، وهذا يقلل المبلغ اللي تحتاج تسدده. لكن خلي بالك، لأن السلف من العائلة ممكن يسوي حساسيات إذا صار بينكم سوء تفاهم أو مشاكل لا سمح الله. صحيح، مثل لما عمي سيف دعم سيارته في جدار مطعم، عصب وطالب كل فلوسه، نحن كنا بناخذ قرض ثاني بس علشان نرجع له فلوسه. أتذكر إنك تقترض من الأسرة ما في أحسن منه، لكن ممكن يكون كابوس مرعب في بعض الحالات. وفي طرق ثانية تقلل بيها التكاليف. تعرف شخص عنده شركة تموين، أو مثلاً عندك ولد عم ولد خال يشتغل في فندق، ممكن يقدم لك تخفيض عائلي للقاعة أو البوفيه. أو أي بنت من الأهل شاطرة في التصوير ممكن تغطي الحفل بالكامل. صحيح 100%. وبتستغرب من عدد الأشخاص المستعدين عشان يساعدوك، والطريقة الوحيدة اللي تخليك تعرف قدراتهم من خلال السؤال، واللي يسأل ما يتوب. في مكانين تقدر تحصل منهم النصيحة.
أول شيء شيل عمرك وزور بعض البنوك واسمع إيش يقولوا لك، واحتمال تحصل نفس النصيحة لكنها بتساعدك أكيد في فهم وضعك أكثر. أنا أشوف إن أفضل مكان تاخذ منه النصيحة هو عند الأسرة، شاور أكبر عدد منهم، هذا بيوفر لك النصائح المالية، وبعد بتحصل نصائح عامة عن كل شيء تقريباً، منها كيف ممكن تتعامل مع عمك الجديد أو أم المدام، ومن هو أفضل دي جي، وأشياء يمكن أصلاً ما خطرت على بالك ولا حسبت لها حساب. إنزين، إيش لو كان عمك الجديد هو أفضل دي جي؟ ما تضحك. المهم بتحصل كل المعلومات حتى التوقيت المناسب لإقامة الزفاف. وانت خذ النصائح واتخذ القرارات اللي تشوفها مناسبة، وتذكر كل ما كثرت المعلومات كل ما صارت القرارات أفضل. الجواب هنا ينطبق على الجميع، استلف أقل قدر ممكن أو لا تستلف أبدا. أنا ما أقول كذا عشان أريد حفل زفافك يكون بايخ، بالعكس تماما، أنا أقول كذا لأني أريد زواجك يكون سعيد، لأن كل ما زادت الديون اللي تواجهها كل ما قل تركيزك على الأشياء المهمة في الحياة. إذا ما فهمت قصدي فأنا قصدي تركيزك على زوجتك، لأنك الأهم بالنسبة لها، ولأن وجود زوجة سعيدة يعني بدون نقاش حياة سعيدة. Happy wife, happy life. وأنا بصفتي زوجتك حبيت هذه الرسالة وبقوة. شكرا. المهم، بعد الزواج بتحس بزيادة نفقاتك من كل صوب، سيارات وسكن وأطفال وملابس ومدارس وتأمين. أتوقع خلاص فهموا الموضوع. والماي والكهرباء والراشن. الخبر الحلو هو إنك ما لازم تواجه كل هذا وحدك، زوجتك هي شريكة حياتك، وأكيد معها بتقدروا تواجهوا كل العقبات مع بعض. لو تتفاهموا وتتحدوا بتقدروا تتغلبوا على أي مشاكل ممكن تواجهكم. تفضل، أعتقد أنك بتحتاج هذا. زوجي على حق، الزواج السعيد أهم من الزواج المبهر والمكلف. طيب، في مسألة سداد القرض عندك خيارين، أول شيء دفعات شهرية أقل تدفعها لفترة زمنية أطول، وثاني شيء دفعات شهرية أعلى تخلص سدادها أسرع. وعلى فكرة لا تنسى أن مصاريفك راح تزيد قريباً أول ما تتزوج، وانتوا تعرفوا المصاريف اللي أقصدها، وانت بحاجة أنك ترتاح وتبتعد عن الضغوط من الحين. بعض البنوك تقدم لك فترات سماح من دفع القسط، فتقدر تحصل على فترات راحة من دفع القسط الشهري للقرض. شيء طيب صح؟ لكن اتذكر شيء مهم، إن الجانب السلبي في الموضوع هو إن هذه المزايا المريحة راح تزيد من فترة السداد وأيضا المبلغ الإجمالي للقرض. بكل صراحة هذا الموضوع مهم جداً، لأن الفرق ممكن يكون آلاف الريالات والفترة ممكن تزيد سنوات، يعني الموضوع فعلاً بحاجة لتفكير جاد. نعم يصير، لكن تريد نصيحتي لا تسويها. اتذكر انك انت الحين بتبدأ الحياة الزوجية وبيكون عليك قرضين من العيار الثقيل في نفس الوقت، والأفضل إنك تاخذ قرض شخصي للزواج وتسدده، وبعدين تفكر إنك تاخذ قرض البيت. تكلمنا واجد عن الفلوس والقروض، لكن أساس الزواج هو قرار مشاركة الحياة بقناعة وحب. 100%، وأكيد بتكون في أوقات حلوة وجميلة، لكن ما دايماً بتكون سهلة. فكون لطيف ومتفهم، وحاول تقترض أقل قدر ممكن، وتذكر أنك بتحتاج لأثاث جميل وأغراض للمطبخ ولستة طويلة من الأشياء، واللي بتحتاجوه أكثر هو نجاح علاقتكم بكل تأكيد. صحيح، وقبل لا أنسى في شيء مهم، ممكن تتجاهل كل هالنصايح وتستفيد في الوضع اللي صار، وتسوي حفل الزفاف لايف في الإنترنت، ما راح يكلفك كثير،
هذا إذا قدرت تقنع أهلك وأمك. هذا كل شيء لحلقة اليوم. بغض النظر عن المزاح والنصايح، فحفلات الزفاف جدا مهمة. إذا حسيت بملل معنا خبرنا في التعليقات. نشوفك على خير في الحلقة الجديدة في الأسبوع القادم في برنامج نصيحة مالية من بنك عمان العربي اللي بتكون عن توفير المال. تحياتنا لكم، سلام.